هي إعداد تام. هذا المتجهات والإزاحة فيكتور اي ترانسلاسيون. فيكتور متجهات، ترانسلاسيون هي الإزاحة. أول حاجة نبداو بالمتجهات لي فيكتور. أول حاجة باش تكون عندنا متجهات خص يكون عندنا جوج ديال النقط مختلفين في المستوى يكون بيناتهم مسافة بحال دابا أ و بي، متجهة من أ نحو بي. متجهة غير منعدمة، باش تكون عندنا واحد المتجه حنا بصفة عامة باش نقولو أن راه عندنا متجه، أي متجه بحال ما خصو يكون عندنا كتكون من جوج ديال النقط من أصل المتجهة اللي هو عندنا هنايا في هاد الشكل هنايا. عندنا هو أ وعندنا اتجاه هو بي، هادي الثانية. تاني حاجة كيخص تكون عندنا ملح، عندنا من أ نحو بي، هادي هي المتجهة. وخص يكون عندنا منظم، يعني ما بين أ و بي خص تكون واحد المسافة، خص تكون مسافة هنا باش نقولو بلي راه عندنا واحد المتجهة غير منعدمة. خاص تكون عندنا اتجاه ومنحى ومنظم، هادو بثلاثة باش نقولو أن متجهة غير منعدمة. متجهة ملي كتكون في حالة إلا كانت منعدمة، شنو هو الشرط باش تكون منعدمة؟ خاص ميكونش عندها منظم، بحال دابا هنا إلا قلنا أ أ، هنايا عندنا أ أولا بي بي، حنا نخدمو غير بأ أ دابا. نجيو نعاودو نشوفو هنايا من أ نحو أ هي نيت، هي غادي تكون عندنا متجه بحال هكا، تكون عندنا هادي هي النقطة أ بحال هكا. هادي هي النقطة اللي عندنا من أ نحو أ، يعني ما مشات حتى بلاصة، بقات في بلاصتها. يعني هنا تنقولو أن المتجهة عندنا منعدمة، ما تحركت حتى شي بلاصة، ما عندنا حتى شي اتجاه، بقات بلاصتها من أ نحو أ، ما عندهاش أصلا، ما عندها لا اتجاه لا منظم. المنظم هو المسافة، ما عندها حتى شي وحدة منها. هنا فين تنقولو أنها منعدمة كتساوي صفر. ندوزو دابا للتساوي ديال المتجهتين. التساوي ديال المتجهتين كيف ما سبق لينا قلنا، المتجهة كيكون عندها اتجاه ومنحى منظم، أصل المنحى ومنظم. هنا كيقولك المتجهتين او اف و اش جي لهما نفس الاتجاه كيف ما كنشوفو، من او نحو اف ومن اش نحو جي عندهم نفس الاتجاه حيتاش هما متوازيين، ياك. إذا كانوا متوازيين تنقولو أنهم عندهم نفس الاتجاه، هاو حيتاش يوازي. أنا دابا نشوفو واش لهم نفس الملح، ها ملح بجوجهم غاديين من اليسار نحو اليمين، ياك. يعني عندهم نفس الملح بجوجهم غاديين من اليسار نحو اليمين، ماشي وحدة غادا من اليمين لليسار أولا الأخرى غادا من اليسار لليمين، بجوجهم غاديين من اليسار لليمين، يعني نفس الملح. يعني تحقق لينا هاد الشرط حتى هو، هذا تحقق، هذا تحقق حتى هو. أرى لهما نفس المعيار زعما واش متقايسين. نشوف واش كيبان لنا متقايسين. لا، عندنا اش جي صغر من او اف، يعني المسافة المنظم اللي تنقولو ان اش جي هنايا صغر من او اف، يعني ماشي نفس المعيار. هنا فين تنقولو انهما غير متساويين. باش يكونوا متساويين خاص يحقق لنا هاد الشروط ثلاثة، هنا ما حققش لنا هاد الشرط هذا، ياك. ندوزو نشوفو متوازي الأضلاع في الشكل عندنا هنا. في متوازي الأضلاع أ بي سي دي عندنا كيف ما سبق لينا شفنا عاوتاني أ بي سي دي، عندنا المتجهة أ بي والمتجهة دي سي. هنا خصهم يديرو أسهم، ما داروهمش، نساو. المهم متنساوش المتجهة راه هنا كنرمزو ليها بسهم بحال هكا، أي متجهة كنرمزو ليها بسهم. إلا ما درتوش السهم يعني راه كيولي معيار، ما كيبقاش متجه. عندنا المتجهتين أ بي و دي سي، يعني المتجهة أ بي هي ذات الأصل أ والاتجاه بي، هنا ذات الأصل دي والاتجاه سي. عندنا نشوف واش متجهتين لهما نفس الاتجاه، نعم
لأنهم متوازيين، ياك؟ عندنا التوازي يعني راهم هما نفس الاتجاه. واش لهم نفس الملحة؟ نعم، حيتاش كيمشيو من هادي غادا من نحو بي، وهادي من دي نحو سي، يعني بجوجهم غاديين من اليسار نحو اليمين، بجوجهم نفس الاتجاه، نفس الملحة. قال لنا دابا ننظم واللي هو المعيار. المعيار حنا نشوفو عندنا اش كنعرفو على متوازي الأضلاع، كل مستقيمين متوازيين متقايسين، يعني أ بي كتساوي دي سي، يعني أنهم متساويين. هنا تنقولو أن المتجهتان متساويين، يعني تحققوا لينا هاد الشروط بثلاثة. في الأولى ما تحققش لينا الشرط الآخر، أما دابا تحققوا لينا الشروط بثلاثة، يعني هنا تنقولو أن المتجهتان راهم متساويين. عندنا واحد الخاصية هنا، عندنا أ و بي و سي و دي 4 نقط في المستوى غير مستقيمين. ها غير مستقيمين يعني كل وحدة فين كاينة، باش تكونو مستقيمين خصهم يكون هنا أ بي سي دي، خاص تكون هنا مثلا بي، هنا دي، وهنا سي. كون كانوا النقط بحال هكا كنا غنقولو أنهم مستقيمين، ولكن هنا ماشي مستقيمين. ها هي النقطة هنا، ها النقطة بي، ها النقطة سي، ها هي، ها النقطة دي، ما جاوش بربعة بهم في مستقيم واحد. كنقولو أن أ بي كتساوي سي دي، يعني أن أ بي سي دي متوازي الأضلاع. اشنو غنشوفو حنا؟ يقدر يخرج باش يكونوا أن قلنا باش يكونوا جوج ديال متجهات متساويين كيخصهم يكون عندهم نفس الاتجاه، ها هو نفس المنحى بجوجهم غادي من اليسار لليمين، نفس المنظر، نفس المنظم أو نفس المعيار، نفس المنظم أو نفس المعيار، يعني جوج المنظم ولا المعيار بحال هو القياس، هو باش كنقيسو. هنا كما كنشوفو هنا عندنا عاوتاني متقايسين، ها هما هما نفس الاتجاه نفس الملح وماشي مستقيمين، حيت حتى مستقيمين يعطينا نفس الشيء، فهمتيني؟ يعني في أي حالة كيعطينا ملي كيكونوا 4 نقاط غير مستقيمين، هادي كخلاصة كخاصية تزيدها براسك. أي نقط تيكونوا غير مستقيمين، 4 نقط غير مستقيمين وتيكونوا جوج متجهات فيها، بحال دابا جوج نقطتين كيكونوا متجهة، عندنا أ بي راه متجهة هنا هادي من أ نحو بي، وهنايا من دي نحو سي عاوتاني بحال متجهان، يعني من أ نحو بي ومن دي نحو سي. عندنا متساويين، كنقولوا أنهم متساويين، ها هي هنايا عندنا إلا كانوا متساويين كيف ما قلنا خص يكونوا هاد 3 الشروط محققين، هادو اللي هنا شفناهم في الأول، هادو نفس الاتجاه نفس المنحى نفس المنظر. ومين كيتحققوا لينا هاد الأشكال هادو تيكونوا عندنا 3 كيخرج لينا إلا وصلنا دوك المستويين، وصلنا دوك النقط أ بي سي دي وصلناهم بعضياتهم غيعطينا يا نقط مستقيمية، ولكن هنا قالوا لنا غير مستقيمية. إلا كانوا غير مستقيمين غيعطينا يا مربع يا متوازي الأضلاع. المهم متوازي الأضلاع بشتى أنواع، مربع مستطيل أولا متوازي الأضلاع هو بنفسو، فهمتو؟ أي شكل اللي هو الخاصية ديالو كتعطينا أضلوع متقابلان متقايسان ومتوازيان. هنايا عاوتاني ملاحظة، ها هي أ بي سي دي 4 نقط من المستوى مستقيمين، يعني أ بي كتساوي سي دي، يعني أن النقطتين أ دي و بي سي نفس المنتصف. ها عندنا أ سي بي دي، عندنا شنو قالك أ بي و سي دي، يعني هادي هي النقطة سي. هاي باش أن أ بي تكون كتساوي المتجهات سي دي خاص يكون عندهم نفس الاتجاه، ها هو نفس الملحى بجوجهم غادي من اليسار نحو اليمين، ونفس المنظر، يعني هذا قد هاد المسافة هادي قد هاد المسافة، قد هاد المسافة هادي، باش يكونوا عندنا نقولو أن هاد جوج ديال المتجهات أ بي و سي دي متقايسة، يعني قالك غيكون عندهم نفس المنتصف. ندوزو دابا للحالة الثانية واللي هي مجموع متجهتين. التعريف:
هاد مجموعة المتجهاتين كنظن بلي راك فايت ليكم شفتوه وغادي نعاودو نشوفوه دابا. عندنا مجموع المتجهاتين أ بي و أ سي هي المتجهة أ دي، هاي، حيث الرباعي أ بي كيعطي متوازي الأضلاع. كيف ما هنايا سبق لينا كنا درناها شحال هادي، كنتو قريتوها حتى في السادس حتى هي، أن المتجهة أ سي و أ بي كنديروها ملي كنبغيو نرسمو المتجهة أ دي كنديروها ببيكر، بحال هكا نرسمو متوازي الأضلاع. كنشوفو المتجهة أ سي كنقيسوها بالبيكار وكنعاودو نبدلوها هنا، وهادي حتى هي باش نبدل اللون باش يبان ليكم، وهادي اللي هنايا هي هادي اللي هنا. خص هاد المسافة هادي كنديروها بالبيكار، كنجيو لهنا كنديرو هنا، وهادو مالهم متوازيين. يعني هنا كنقولو ان المتجهة أ سي بليس المتجهة أ بي كتعطينا المتجهة أ دي. هاي القاعدة. ندوزو لعلاقة شارل. عندنا أ بي بليس بي سي كيعطينا أ سي، حنا عندنا الأصل هو هذا ياك. إلا جينا نشوفو من أ نحو بي ومن بي نحو سي راه بحال إلا مشينا من أ نحو سي، يعني في الآخر مشينا للنقطة سي، حنا الغرض ديالنا هو النقطة سي ياك. سوا مشينا ليها نيشان سوا مشينا من أ نحو بي ومن بي نحو سي، مي في الآخر غنمشيو لنفس البلاصة. ألوغ هنا فين تنقولو أن أ بي بليس بي سي كتعطينا أ سي، هاي أ بي بليس بي سي كتعطينا أ سي. وإلا لاحظتو هنا في علاقة شارل أن هنا بي اللي هنايا كاينة هنا بي بالنسبة ليا في المتجهة أ بي، بي هي الطرف، وهنا في بي سي هي الأصل، يعني أنهم كيتحدفو كتبقى ليا أ سي. هنا متجهة أ بي بي سي قلنا بي هي الطرف ديال المتجهة، وهنايا في بي سي عاوتاني بي هي الأصل ديال المتجهة، يعني فاش كيتحيدو كيعطيونا مستقيم أ سي. هاي خاص تكون من أ نحو بي بحال هكا غادي هنايا، ومن بي نحو سي باش يلاه كيعطينا هادي، يعني المجموع ديال هادو بجوج كيعطينا أ سي. هادي كتسمى علاقة شارل. ندوزو دابا لمقابل المتجهة. هاد المقابل المتجهة غادي نستعملوها، ولكن ماشي غنستعملوها باش نتأكدو منها، غادي نستعملو علاقة شارل اللي شفناها دابا نيت. يعني عندنا المتجهة أ بي بليس بي أ، شنو قلنا في المتجهة أ بي أ هي الأصل، بي هي الطرف. عندنا في المتجهة أ بي بي كتلعب هي الطرف زائد بي أ، بي كتلعب هي الأصل. هنا كيتحيدو كيف ما طرا لينا هنا، كيف ما حيدناهم هنا، فاش حيدناهم هنايا تا هنا غيتحيدو. من تيكون من المتجهة من أ نحو بي ومن بي نحو أ، يعني ملي غنديرو المجموع ديالهم كيتحيدو هادوك جوج نقط، كيبقاو غير الآخرين كتبقى أ. واش كنعرفو حنا على أ هي من النقطة نفسها، ما كتبدلش، هي هادي أ دابا. بالنسبة لي أنا هي هادي، يعني نقطة ما تحركات ما حتى شي حاجة. هنا فين كنسميوها أنها كتعطينا زيرو. وهناك تيمكن لينا نقولو أن المستقيم أ بي هو المقابل ديال بي أ، هي هادي. إلا جينا رجعنا لهاد المستقيم اللي عندنا هنا، هاهو من أ نحو بي زائد من بي نحو أ، يعني ما درتي والو، بحال رجعتي لبلاصتك ياك. هنا فاش درنا من أ نحو بي ومن بي نحو سي عطاتنا مسافة أ سي، ولكن من أ نحو بي ومن بي نحو أ مشيتي ورجعتي، ما بقاتش عندك مسافة، رجعتي نفس المسافة. هنا فين تنقولو أن أ بي كتساوي ناقص بي أ بالاتجاه، اتجاه حيت عندهم نفس الاتجاه، لا عندهم نفس عندهم نفس الاتجاه ونفس المنظم، ولكن ما عندهمش نفس المنحى. هانت المنحى ديال هادي من اليسار لليمين، و بي أ من اليمين لليسار. يعني هنا تنقولو أن أ بي كتساوي ناقص بي أ، يعني من أ نحو بي كتساوي العكس ديال بي أ. هادشي باش كنديرو ناقص.
ندوزو للإزاحة. واحد التعريف صغير ديال الإزاحة: إم بريم هي صورة إم بالإزاحة التي تحول أ إلى بي، يعني أن أ بي كتساوي إم. هاك الإزاحة عندها علاقة كبيرة بالمتجهات، يعني إلا مكنتيش ضابط المتجهات مغتضغطش الإزاحة. هانت باش تكون أن دابا هو تيقولك بغينا نديرو الإزاحة ديال إم، بغينا من إم نجيبوها لإم بريم. كيفاش غادي نجيبوها؟ بالإزاحة التي تحول النقطة أ إلى بي. حناش كنعرفو باش تكون عندنا الإزاحة من أ نحو بي باش نديوها لإم إن كيخص عندها تكون عندهم نفس الاتجاه، نفس المنحى ونفس المنظر، ياك؟ يعني خصنا نرسمو المتجهة أ بي، هو تيقولك التي تحول من أ نحو بي، خصنا نرسمو المتجهة أ بي ونديرو هاديك المتجهة إم بريم خصها تكون متوازية وعندها نفس المنحى ونفس المنظر، زعما متقايسين، واللي كيشكلو لينا في الاخر متوازي الاضلاع، اولا يقدروا يشكلوا رباعي اولا مستطيل. شوفوا هادي، عندنا من أ نحو بي، عاوتاني من أ مشينا من أ نحو بي بالإزاحة التي تحول تي إلى تي بريم. اش كتلاحظوا هنا؟ ها أ بي و تي بريم إلا جينا نشكلوهم نرسموهم غيعطيونا نفس القضية، متوازي الأضلاع. من أ نحو بي ومن تي نحو تي بريم كيعطيو مستقيمان لهما نفس القياس ونفس الاتجاه ونفس المنحى. هذه هي الإزاحة. وإلا ما طبقاتش هاد القاعدة هادي متنقولوش أن الإزاحة عندنا، متنقولوش راه عندنا إزاحة. باش تكون عندنا إزاحة خاص يكونوا عندنا المتجهات متساويين. هذا واحد التطبيق صغير على ورق مليمتري: إنشاء بي بريم سي بريم تي بريم أو بري صورة شبه منحرف بي سي تي أو بالإزاحة التي تحول أ إلى أ بريم. هاي هادي هي أ وهادي هي أ بريم، يعني خاص كلشي هذا هو شبه منحرف اللي عندنا. ها أول قدام هنا كحل، يعني خاص كلشي أي نقطة دير ليها الصورة ديالها أ بريم. وإلا جيتي تشوف ها هو عندك هنا متوازي الأضلاع، ها هو إلا جينا نديرو الصورة ديال بي هي بي بريم ياك، هي عطاتنا متوازي الأضلاع. إلا جينا نديرو الصورة ديال أو هي أو بريم، إلا درنا أ أو بريم أ غتعطينا متوازي الأضلاع حتى هي. إلا درنا أ دي بريم أ بريم غتعطينا متوازي الأضلاع. فهمتو؟ هذا غير تطبيق صغير لي نجيو للإزاحة دابا ديال الدائرة. كما كنعرفو الدائرة عندها جوج، الدائرة عندها غير الأصل والمحيط إزاحة، وحنا باش نديرو الإزاحة من طبيعة الحال راه كنديرو الإزاحة ديال الأصل ديال الدائرة. يعني إلا جينا نشوفو عاوتاني قالك من أ نحو أ بريم، حنا عندنا أو، قالك عطيني الإزاحة أو بريم التي تحول النقطة أو بالإزاحة أ نحو أ بريم. يعني خصنا أو نحولوها لأو بريم بالمساعدة ديال أ بنفس القياس ديال أ بريم. إلا جينا عاوتاني نرسمو هنايا غنلقاو متوازي الأضلاع، عطانا متوازي الأضلاع علاش؟ حيت هادو متقايسين ياك، متقايسين في القياس وعندو نفس الاتجاه ونفس المنحى، زائد أن المتجهتين أو بريم كتساوي أ بريم، يعني غادي تعطينا الإزاحة ديال أو نحو أو بريم. ياه هنا الخاصية كتقول صورة الدائرة سي التي مركزها أو بالإزاحة التي تحول أ إلى أ بريم هي الدائرة سي بريم لها نفس الشعاع سي ومركزها أو بريم. صورة أو بهذه الإزاحة، يعني إلا ما كنتيش ضابط المتجهات
راه ما غاديش تخدم الازاحة، حيت الازاحة عندها الازاحة راه هي المتجهات بصفة عامة. بقات لينا هنا صورة المستقيم واللي هي اللي درناها في الاول. هاي ا بريم ان بريم ان بريم كيعطينا متوازي الاضلاع. هنا تنقولو بلي راه المستقيم، هنا تنقولو بلي راه المستقيمين متساويين، ام متجه ام بريم كتساوي ان بريم. وشكرا، ومكرهتش انكم تابوناو معايا باش نزيد ندير لكم جديد ان شاء الله.